نتابع مع تمارين لي نومبغيال. اليوم غنشوفو الفقرة اللي كتعلق ب لا بارتي اونتيير، وذكر بأن لا بارتي اونتيير تاع نومبغ اكس هي لو بلو غران اونتي، يعني شي عدد كينتمي لزد، حيث هاد لونتي هذا كيكون انفيريور او ايغال ا اكس. دونك بالنسبة لنا اللي كيحقق لنا هاد العلاقة هادي هو موان 4، لأن موان 3 بلو غران كو موان بي. دونك عندنا موان 4 سي ان اونتي et égal ou inférieur à moins pi. دونك جواب صحيح هو دي. بالنسبة للبي فهذه هي لا بارتي فراكسيونير، الجزء العشري، لأن 4 موان بي كتساوي 0,85884 etc. دونك هذه لا بارتي فراكسيونير. الآن نمروا التمارين ديالنا، خصوصا التمرين الأخير لأن فيه لا بون سوبيريور أشياء مهمة. دونك نبداو مع ليكزو الأول. étant donné x réel, on considère la suite un لكل n كينتمي ل n étoile définie par un كتساوي واحد على n أو كاري مضروبة في المجموع ديال سيغما كيساوي واحد جوسكا n مضروبة في ديال اثنان ك x. montrer qu'elle est convergente de limite x، كنبينو بأنها convergente وأن الليميت ديالها هي x. دونك غنلجؤو للتأطير، وذكر بالنسبة لا بارتي اونتيغ دان اونتي كنلجؤو لدو بيست كيكونو قدامنا. البيست الأولى هي دونك لا ديفينيسيون ديال لا بارتي اونتيغ، يعني لا بارتي اونتيغ دو اكس فهي كتكون أصغر أو تساوي اكس، و اكس كيكون أصغر قطعا من لا بارتي اونتيغ دو اكس زائد واحد. لا فاريونت ديالها هي ان اكس موان زان كيكون اصغر قطعا من لا بارتي اونتيير دو اكس، ولا بارتي اونتيير دو اكس كتكون اصغر او تساوي اكس. دونك حنا مثلا المجموعة ديال سيغما غنستعملو هذا التأطير الثاني، نأطرو هذا التعبير ديال لا بارتي اونتيير. دونك كاين واحد دوزيام بيست كتستعمل في d'autres exercices ان الدالة كتربط لنا x بلا بارتي اونتيير دو x. دونك est caractérisé par مهما يكون x كينتمي لمجال 0 1 مفتوح من جهة 1، فإن لا بارتي اونتيير دو x فهي كتساوي 0. وبالنسبة لمهما يكون x كينتمي ل R فإن لا بارتي اونتيير ديال x زائد واحد فهي كتساوي لنا او دو اكس، بارتي اونتيغ دو اكس زائد واحد. دونك نبداو مع تمرين اليوم، التمرين الاول. دونك وغنستعملو هاد التأطير الاول. دونك بالتالي فعندنا هنا لا بارتي اونتيغ دو او ديال اثنان كا دو اكس فهي اكبر قطعا من اثنان كا دو اكس موان زان واصغر او تساوي اثنان كا دو اكس. ندخلو بالمجموع ديال سيغما. دونك كيلكو سوا هنا عندنا ان كينتمي ان ايطوال، دونك مهما يكون كا كينتمي لواحد الان كيتغير في هذا المجال من واحد جوسكا ان. دونك الان ندخلو بالمجموع ديال سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان، دير هاد التعبير كامل أصغر قطعة المجموع ديال سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان. دونك دير هاد التعبير أصغر أو يساوي المجموع ديال سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان، دير هاد التعبير. دونك هاد اثنان اكس مكتعلقش بالمتغير كا نخرجوها. دونك اثنان اكس نضرب في المجموع ديال سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال كا. هاد المجموع ديال سيغما ديال من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال موان زان هي موان ان. دونك أصغر قطعا من المجموع ديال سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال او اثنان كا دو اكس أصغر أو تساوي اثنان اكس في المجموع ديال سيغما كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال كا. الآن نضربو في التعبير الموجب
واحد على ان او كاري، ان قلنا كاين تمن ان ايطوال، دونك باغ سويت غيكون عندنا واحد على ان او كاري مضروب قيمة هذا التعبير المجموع ديال سيغما مكاكسي واحد جوج كائن ديال كا، دونك في اكس هي ان في ان زائد واحد على اثنان ناقص واحد على ان او كاري مضروبة في ان، دونك اصغر من واحد على ان او كاري مضروب في المجموع ديال سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال او اثنان كا دو اكس. هذا هو التعبير ديال او ان اصغر او تساوي دونك هنا كاينه اثنان عفوا غتبقى دونك اثنان اكس مضروبة في واحد على ان او كاري، دونك هذا المجموع ديال سيغما مكاكسي واحد جوسكا ان ديال كا هي ان في ان زائد واحد سوغ دو، دونك هنا توقع اختزالات اثنان اثنان، هنا ان هنا غتبقى عندنا فقط واحد على ان دونك هذا اكس، هنا كذلك اثنان نختزلو بها اثنان، هاد ان غنختزلو بها، هنا غيبقى عندنا فقط اكس مضروبة في ان زائد واحد على ان، هنا كذلك اكس مضروبة في ان زائد واحد على ان. الآن نحسبو الليميت، الليميت لما ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال هاد التعبير هذا غيعطينا زيرو، هاد التعبير غيعطينا واحد، واحد في اكس هي اكس، دونك الليميت لما ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال هاد التعبير كذلك غيعطينا اكس. إذا كنستنتجو حسب خاصية التأثير والحصر أن الليميت أن او ان كونفيرج et sa limite vaut x. Donc on passe au deuxième exercice. Une partie entière calculable. Montrer que مهما يكون n ينتمي ل n فإن e ديال جذر n زائد جذر n زائد واحد لو تو أو كاري كتساوي لنا 4 n زائد واحد. هنا غنعتمدو على التكافؤات المتتالية، دونك إلا لقينا في الآخر واحد النتيجة صحيحة غنستنتجو أن لا بارتي اونتيغ ديال هاد التعبير هذا هي 4 n زائد واحد. ونطلقو أولا بلا ديفينيسيون ديال لا بارتي اونتيغ. دونك alors par définition de la partie entière, دونك عندنا هاد 4 n زائد واحد كتنتمي لزد، دونك قلنا إلا كانت هذه هي لا بارتي اونتيغ ديال هاد التعبير هذا دونك خصها تحقق لنا العلاقة الآتية، دونك هي أن غنستعمل هاد التأطير هذا، دونك التأطير الأول نستعملو العلاقة الأولى ماشي لا فاريونت ديالها. دونك قلنا 4 n زائد واحد هذه هي لا بارتي اونتيغ، فهي أصغر أو تساوي هاد إكس هو هاد التعبير هذا، دونك أصغر من جذر n زائد جذر n زائد واحد لو تو أو كاري، دونك أصغر هذا إكس هذا فهو أصغر قطعا من لا بارتي اونتيغ 4 n زائد واحد زائد واحد. دونك سوسي إيكيفو غنمشيو بالتكافؤات المتتالية ونشوفو في الآخر واش النتيجة اللي غنوجدوها صحيحة. دونك إلا كانت صحيحة فغنستنتجو أن لا بارتي اونتيغ ديال هاد التعبير هذا جذر n زائد واحد لو تو أو كاري هي 4 n زائد واحد. إذن هذا يكافئ أن 4 n زائد واحد فهي أصغر أو تساوي دونك لو كاري ديال هاد التعبير اللي هو n زائد 2 في جذر n في n زائد واحد، دونك زائد n زائد واحد أصغر قطعا من 4 n زائد 2.
هذا يكافئ أن دونك غنختازلو هنا، غنختازلو باثنان ان في كلا الطرفين، غتبقى عندنا هنا اثنان ان. دونك غنختازلو كذلك بهذا الواحد هذا، دونك اثنان ان أصغر أو تساوي اثنان مضروبة في جذر ان في ان زائد واحد. هذا أصغر قطعا من اثنان ان زائد واحد. دونك هذا يكافئ أن اثنان ان أصغر أو تساوي اثنان مضروبة في جذر ان في ان زائد واحد. دونك و اثنان في جذر ان في ان زائد واحد أصغر قطعا من اثنان ان زائد واحد. دونك هذا يكافئ أن نرفعو لو تو أو كاري، دونك أن أربعة ان أو كاري أصغر أو تساوي، دونك هنا تعطينا أربعة في ان أو كاري زائد أربعة ان. هنا تعطينا أربعة ان أو كاري زائد أربعة ان أصغر قطعا من إذا رفعنا هذا أو كاري، دونك غيعطينا أربعة ان أو كاري زائد أربعة ان زائد واحد. دونك يكافئ أن دونك ان أو كاري أصغر قطعا من ان أو كاري زائد ان. وهنا دونك اختزلنا بربعة، هنا أربعة ان أو كاري زائد أربعة ان، فهي أصغر قطعا من أربعة ان أو كاري زائد أربعة ان زائد واحد، سو كي فغي. ألوغ لأن ان أو كاري أصغر أو تساوي ان أو كاري زائد ان، وربعة ان أو كاري زائد ربعة ان أصغر قطعا من ربعة ان أو كاري زائد ربعة ان زائد واحد. Ici deux dernières inégalités sont vraies. Donc, ce qui prouve que prouve par équivalence logique successive, le résultat voulu. Donc la partie entière ديال جذر ان زائد جذر ان زائد واحد لو تو او كاري هي بالفعل أربعة ان زائد واحد. بالنسبة للتمرين الأخير، سواء إكس ينتمي إلى R on définit A ضمن R باغ A كتساوي Y ينتمي إلى R. يوجد N ينتمي إلى N تال كو Y كتساوي لنا لا بارتي أونتيير ديال 10 أس N في إكس على الكل على 10 أس N. montrer que A est majoré. نعتمد على لا ديفينيسيون ديال لا بارتي أونتيير اللي كتقول أن لا بارتي أونتيير دو إكس فهي أصغر أو تساوي إكس، و إكس أصغر قطعا من لا بارتي أونتيير دو إكس زائد واحد. دونك هذه هي لا ديفينيسيون كون فا أوتيليزي. بالتالي ف لا بارتي أونتيير ديال 10 أس إن في إكس فهي أصغر أو تساوي، هنا عندنا كرونت إكس هو 10 أس إن في إكس، أصغر قطعا بلا بارتي أونتيير ديال 10 أس إن في إكس، دونك زائد واحد. الآن نضربو في العدد الموجب واحد على 10 أس إن، دونك لا بارتي أونتيير ديال 10 أس إن في إكس على 10 أس إن فهي أصغر أو تساوي إكس، دونك و إكس أصغر قطعا لا بارتي أونتيير ديال 10 أس إن في إكس على 10 أس إن زائد واحد على إن. إذا من الواضح هنا أن المجموعة أ دونك أ إي ماجوري، لأن التعبير ديال أ ديال
كتساوي لنا إكغيك ينتمي لآر، حيث يوجد ان ينتمي لان تلك إكغيك كيساوي لنا 10 او لا بارتي اونتييغ ديال 10 أس ان في إكس على 10 أس ان. دونك التعبير ديال إكغيك، بالتالي ف A est majoré par X. Donc X est un majorant de A. الآن خصنا نبينو أن هاد X هو لا بورن سوبيريور، يعني نعتمدو على التعريف ديال لا بورن سوبيريور. يعني إلا كان X هو لا بورن سوبيريور يعني خص تحقق لنا العلاقة الآتية. إذا مهما يكون إبسيلون أكبر من زيرو فإنه يوجد مثلا واحد الإكغيك ينتمي إلى A تل كو إكس موان هاد الإبسيلون غيكون أصغر قطعا من إكغيك. لذلك هنا من الواضح من هاد المتفاوتة أن إكس أصغر قطعا من هاد التعبير ديال إكغيك اللي كيساوي لنا لا بارتي اونتيغ ديال 10 أس ان في إكس على 10 أس ان زائد 1 على ان. دونك هنا il suffit de prendre هذا عفوا 1 على 10 أس ان. دونك il suffit de prendre إبسيلون كيساوي لنا 1 على 10 أس ان. دونك pour montrer que إكس موان هذا إبسيلون هذا أصغر من هاد الإكغيك، هاد العنصر اللي كينتمي لأ. دونك لذلك باش نوجدو قيمة ان اللي كيحقق لنا ان من ان اللي كيحقق لنا هاد العلاقة هادي. دونك هاد لو ان existe d'après la propriété d'Archimede. il suffit donc de le trouver. دونك سوا غنوجدوه بالطريقة الآتية، سوا إبسيلون كينتمي ل R étoile plus. دونك on cherche n كينتمي ل n تل كو 10 1 على 10 أس ان نكتبوها على الشكل الآتي: 10 أس موان ان أصغر قطعا من إبسيلون. دونك ندخلو بالدالة العكسية ديال 10 أس دونك اللي هي لوغ. دونك إلا دخلنا بلوغ غيبقى عندنا هنا موان ان أصغر من لوغ دو إبسيلون. دونك ceci implique que n أكبر قطعا من موان لوغ دو إبسيلون. دونك ceci implique que n أكبر قطعا من موان ln إبسيلون على ln دو 10. دونك il suffit de prendre، يكفي أن نأخذ n كيحقق لنا هاد العلاقة. دونك il suffit de prendre n كينتمي ل n satisfaisant n أكبر قطعا موان ln ديال إبسيلون على ln دو 10 كي existe يوجد حسب الخاصية ديال d'Archimede par propriété d'Archimede. la propriété d'Archimede كتقول أن مهما يكون x كينتمي ل R étoile plus فإنه ومهما يكون y كينتمي ل R يوجد واحد ال n كينتمي ل n تل كو n في x أكبر قطعا من y. Donc ce nombre existe par la propriété d'Archimede. On a alors donc فقط هذا on a alors en utilisant l'inégalité هذه à droite نستعمل هذا l'inégalité à droite on a donc x أصغر قطعا من لا بارتي اونتييغ ديال 10 أس ان في x على 10 أس ان زائد 10 أس موان n. دونك أصغر قطعا من لا بارتي اونتييغ ديال 10 أس n في x دونك على 10 أس n زائد إبسيلون. باسكو خدينا ان إبسيلون بوغ إبسيلون أكبر قطعا من 10 أس
moins n. Donc, x moins epsilon أصغر قطعا من لا بارتي اونتيغ ديال 10 أس n في x على 10 أس n. Cela montre bien. Donc, cela montre bien que مهما يكون إبسيلون أكبر قطعة من الزيرو يوجد واحد الإكغيك كينتمي لأ تيل كو إكس موان إبسيلون فهو أصغر قطعا من إكغيك. Donc, comme x est un majorant de A وكيحققنا هاد العلاقة هادي. Donc x est la borne supérieure de A. شكرا لكم على المتابعة، وإلى نلتقي مع تمارين أخرى في الدرس ومن غيره من الدروس. شكرا لكم على المتابعة.